السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، احوالكم ان شاء الله بخير. في هذا الفيديو واحد التطبيق خطير جدا. هذا التطبيق كيمكن يشفر les messages، اي انه كتصيفط ال message لصاحبك بواحد الطريقة كيقراه بواحد الطريقة، هو زوين في نفس الوقت وخطير في نفس الوقت. وخا يصيفط له شي واحد شي message يمكن يكون فيه شي سر ولا شي حاجة ما غاديش يبان. كيفاش؟ مثلا هذا ال message راه كاين فيه واحد السر، قال لك اسيدي السلام عليكم، ولكن راه ماشي هذا ال message اللي صيفط. اش كدير؟ كتكوبي هذا ال message، كتمشي لواحد التطبيق التالي، غادي نوريك هذا التطبيق. كتحط داك ال message الفوق، كتجي لهنا كدير analyse. كما كتشوفوا هذا هو ال message اللي مخفي. السلام، نتلاقاو في القهوة المعلومة الساعة 8. كيفاش؟ اولا كتحمل هذا التطبيق اللي سميتو Hide Message، ها هو راه كاين في Play Store. مثلا غادي تقول له السلام، ال message اللي بغيتي يتشاف. اما ال message المخبي ها هو كتكتبو هنا سلام خويا لاباس عليك. بغيت ديك الامانة. كتجي لهنا كتكليكي على هاد masquer يكوبي هاد ال texte، كدير له هكا وكيعطيك هاد سميتو هاد الاشارة، كتحيدو وتكليكي على هاد سميتو وكتمشي كتصيفط. مثلا غادي نصيفطوه هكا السلام عليكم، هو فاش كيجي كيكوبي هكا وكيمشي للتطبيق، غنمسحوه كيما شفتو، وكيكولي هنايا كيدير له analyse كما كتشوفوا كيعطيه message مشفر. تطبيق كيخدموه الناس، نتمنى يخدموه الناس فيما هو شيء زوين ماشي في شي حاجة خايبة. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجوا مع الاصدقاء، وتحياتي لكم.